السلام عليكم. أهلا وسهلا بقناتي. اليوم رح أعلمكم عن 100 كلمة من الشارع السوري. تنفرد اللهجة السورية المحلية المتداولة في الشارع السوري بالكثير من الجمل والمصطلحات البعيدة عن اللغة العربية الفصحى. ويعتبر مؤخرون أن اللهجة السورية غارقة في كلمات خلقت نتيجة تزاوج اللغتين الآرامية والسريانية اللتان كانتا سائدتان في سوريا في الماضي مع العربية التي وصلت إليها فيما بعد. أيضا ساهمت الكثير من خلال السنوات الماضية في تقديم اللهجات السورية إلى الشارع العربي عامة، وجعلت منها مفهوم لمعظم الناس الناطقين بالعربية، لكن العديد من المصطلحات لا تزال حبيسة الشارع السوري، بينما تشترك أخرى مع لغات الشارع اللبناني أو الفلسطيني أو الأردني. لغات الشباب. العديد من المصطلحات المتداولة في الشارع السوري اليوم حديثة العهد، بعضها لقد لا يفهمها الكبار، ومعظمها ولد عن طريق الصدفة وبات منتشرا في أوساط الشباب. تعرف على أبرز تلك المصطلحات. والله لنكيف، للتعبير عن توجس من شيء سيحصل في القريب العاجل. خود على كش، تستخدم للتعليق على شخص يسرد سلسلة من الأكاذيب والبطولات الوهمية التي ينسبها إلى نفسه. من الجلدة للجلدة، أي أنه درس المنهاج من بدايته لنهايته، وهي متداولة بين الطلاب الجامعيين من باب المزاح غالبا. انضربنا، أي جاءت أسئلة الامتحان شديدة الصعوبة. رأس لك، وتعني ما هو المطلوب مني الآن، وتستخدم بعد سماع شكوى طويلة من دون هدف أو جدوى. صاروخ، لوصف فتاة ذات مواصفات جميلة، وهي تعبير يستخدمه الشبان فقط. اطلاع من راسي، وتعني ضاقت زرعا بحديثك، اصمت وكفى إلحاحا. مول حالك وتعال، وتعني تعال إلينا. صار لي ساعة عم قلك دقيقة، أي انتظر ساعة أخرى، وتستخدم في حالة التذمر من الإلحاح. اطلع من هالبواب، أنا أعرفك جيدا ولن أصدق هذا الكلام، فلا داعي للادعاء. أحط، للطرد، وتعني اذهب من هنا. خروق، وتعني لنعت أحدهما بأنه جبان. سباح، تستخدم للتعبير صراحة بأنني لن أفعل لك ما تريد. دكانتك مفتوحة، إن همسها أحدهم في أذانك فمد يدك إلى سحاب بنطلونك وارفعه على الفور قبل أن ينتبه إليك أحد. بيت خالتك، إذا قالها لك شخصا ما لا تلبي تلك الدعوة، قال أنه سيصطحبك إلى بيت خالتك، وإلا فستجد نفسك في أحد السجون، لأن بيت خالتك في سوريا تعني السجن. انسهل التليفون، يعني الهاتف لم يتوقف عن الرنين. ضايع الطاسة، فوضى عارمة. أولي على بعضي، وتعني للغزل يستخدمها الشبان للتعبير عن إعجابهم بجمال الفتاة. معلاء، غليظ ويتطفل على كل شيء. فتت بالحيط، تشتت أفكاري ولم أعد أفهم شيئا. طفران، يعني لا أملك المال. شوفي ما في، وتعني ما آخر الأخبار. ورجيني عرض كتافك، وتعني يطردك بفظاظة، ويعني استدر وامشي إلى الخارج لأرى عرض كتفيك وأنت تخرج. انطمز، وتعني انزعج من شيء ما، وغالبا يجلس وحده ولا يريد أن يكلم أحد. حكي رجال، تعني أن قائل الكلام
لن يتراجع عنه مهما حدث. وحكي الرجال في سوريا له العديد من المصطلحات الشائعة، ومنها: مع احترامي إلك، تعبير لبق عن إهانة مبطنة وتعني لا تتدخل بما لا يعنيك، أو لن أفعل ما تريد، لا تؤاخذني بهالكلمة، وهي بمثابة طلب مؤدب لإهانتك، وتعني من بعد إذنك سأهينك في وجهك ولن ترد علي أو تفعل أي شيء. شو بدك بطول السيرة، وتعني حرفيا سأختصر قصة عليك، في الواقع ليست إلا استراحة من الطراز الرفيع، يتكلم كثيرا ليأخذ نفسه في سرد قصة قد تستغرق ساعة أو أكثر. بلا معلمية عليك، طريقة مؤدبة لقول يا إلهي أنت لا تعرف شيئا، إلى متى علي أن أعلمك كيف تفعل ذلك الشيء؟ رحنا دبلكة، أي وقعنا في مصاب ما بشكل مفاجئ. جيجة، أي دجاجة، وهي مصطلح حلبي لتدليع الزوجة. سيد راسي، لإظهار الاحترام والتقدير. بدك صحيح ولا ابن عمو؟ وتعني سأقول لك الحقيقة فقط، لكن هذه الجملة غالبا مقدمة لكذبة من العيار الثقيل. عين خير، إن طلب أحدهم منك وقال لك فهو يعني ظاهرا انتظر أن يحدث خيرا، وضمنا انسى الأمر ولا تنتظر مني شيئا. يلي بيطلع بإيدك يطلع برجلك، تستخدم للرد على أي تهديد وتحذير، وهو بمعنى نفذ تهديدك، لست خائفا منك. بحلق فيني، وتعني حدق إلي بطريقة فظة ولن يبعد عني نظرة واحدة. خرط مشطي، أي دخل رأسي مرورا بمشط شعري، وتعني أني اقتنعت به وأحببته. إن قالها مدير عن طالب وظيفة فهذا يعني أنه سيوظفه، وإذا قالها والد فتاة عن عريس جديد فهذا يعني أنه سيقبل به. إيدي بزنارك، لا تصدم إن قالها لك أحد السوريين، فهو لا يعني أنه سيضع يده في زنارك، إنما يرجوك أن تساعده في أمر خطير. صار الدم للركب، وتعني احتدم المشاجرة حتى سالت الدماء. طاش حجري، أي غضبت حتى لم أعد أرى شيئا أمامي. من هون لهون لا أصدق ما قلت للتو، هيا قل لي الحقيقة. وفي مكان آخر للضغط على البائع لتخفيض السعر. خذ وعطي، كن مرنا بالحديث. أشي لفة، كل شيء أو الجميع. كلام النساء، لأحاديث النساء السوريات طابع خاص، فهي تعج بالأمثلة والمصطلحات وتكتسر فيها التشبهات والمبالغات. هذه المصطلحات لا تقتصر على أحاديث النساء فقط، ولكنها متداولة أكثر بينهما. الله يستر عليها، دعاء يدعوه السوريين لأي فتاة. اشتهيناك معنا، تعني حرفيا تمنينا أن تكون معنا، وتقال أيضا لأحد ما لحرق أعصابه. عام أول، وتعني العام الماضي. وحياة الخالقك ماني فارقك، لن أتركك مهما فعلت. بلا معنى، كلمة تقال للفت نظر إلى وجود معنى بذيء لأحد الكلمات التي قيلت للتو بحجة أن قائلها لا يقصد ذلك المعنى. الهفا، وتعني الموت، يقولها الغاضبون حينما لا يريدون الإفصاح عن وجهتهم الحقيقية. ضراب السخن، تستخدم للتهرب من الإجابة وإهانة السائل في الوقت نفسه. عقله جوزتين بخرج، أي أن عقله كثمرة الجوز بلا نفع، وتعني غبي، ما بيعرف الخمسة من الطمسة. أيضا تعني غبي
ما وصلت فرحتها لعرقتها، لم يتسنى لها أن تفرح. تشنطتنا، تنقلنا كثيرا وتعبنا. هديك الحسبة، مبلغ كبير جدا يصعب علي حتى ذكره. ما فأست عنه البيضة، لا يزال صغيرا على هذا الأمر. طأحنك، الحديث لساعات طويلة بأمور عامة وسطحية. تلحلح، لا تقف مكتوف اليدين وابذل جهدا أكبر لتحصل على ما تريد. وأيضا تقول لابنتها العزباء: تلحلحي، أي افعلي شيئا لإيقاع العريس. اخطف رجلك، اذهب وعد سريعا، تستخدم لتشجيع أحدهم على الذهاب والعودة من مكان ما لقضاء شيء. شي بيحط العقل بالكف، لوصف حدث أو أمر غريب عجز الجميع عن تفسيره. حط بالخرج، أي لا تهتم بما يقال. على أفا مين يشيل، وتعني عن كثرة الشيء وشيوعه، من أشهرها البنات على أفا مين يشيل. أيضا تقال الرجال على أفا مين يشيل. قلبه عم يعمل حق، أي يعني متلهف للأمر كثيرا. يحرق حريشك، ما أظرفك. خنطق منطق، يشبهه كثيرا كأنه نسخة من. طلع بلعي، أي تكلمت كثيرا دون جدوى. طقت، وتعني طقت خواصري، للتعبير عن شدة الضحك. وقع قلبي بين رجلي، للتعبير عن شدة الخوف. تشرط حناكي، وتعني شدة النعاس. انسلق بدني، يعني شدة الانزعاج. طلع الدم لراسي، يعني غضبت كثيرا. انعمى على قلبي، فقدت صوابي ولم أعد أعي شيئا. زحل عقلي، وتعني لشدة التعجب. قلبت قد الكمشة، وتعني خجلت بشدة. أزت نفسي، شعرت بالقرف. انهز بدني، وتعني انزعجت كثيرا. عصرت مخي، وتعني حاولت التذكر. خبط لزق، بلا مقدمات أو دون سابق إنذار. شندي بندي، وتعني نقدا. شروي غروي، وتعني في كل الاتجاهات. حكي شعبي، أعدت مسلسلات البيئة الشامية إلى الشارع السوري العديد من الكلمات الشامية القديمة التي كانت على وشك النسيان، ومنها تتحورئي، دعاء على إحداهن بالحرق، وتأتي على سبيل المزاح طبعا. يه الواه الواه، وتعني للتعبير بصوت عالي عن الغيظ من إحداهن، غالبا تترافق مع أرجحة أصابع اليدين للدلالة على الاستهزاء أو تتبع بزمة الشفتين إلى الجانب للتعبير عن الغيظ. ولي على بعضي، للتعبير عن الخوف على أحد والتعاطف معه. العين تسفقك، وتعني أصابك الحسد، وتأتي في سياق الاستهزاء من قدرات أحد. ولي على قامتي، تلفظ قامتي وليس قامتي، للتعبير عن الخوف والفزع من حدوث أمر ما. أول باشتان، أي يعني بداية أو أول شيء. تشكل آسي، تصعد على قبري وتضع الآس عليه، أي من شدة الحب أتمنى أن أموت قبلك. شكلين، ما بحكي، غير قابل للتراجع عن كلامي. والنعم 7 عام، عبارة إطراء على الحسب والنسب واسم العائلة. ولي على أطاطك، وتعني للتدليع والتحبب من شخص ما. مقفعة معي، دقت زرعا. خص نص، وتعني تحديد. طلع من عيوني عامس،
أي سلب مني شيئا بدون إرادتي. سرنوة تعبر عن اجتماع مجموعة مواصفات، وهي النحيلة والخبيثة وصاحبة الصوت المزعج. طرمخة تعني الكسولة. كركمة كبيرة في السن ولا تستطيع القيام بشيء. كرفتة وتعني بسرعة أو على عجل. بلهموطي وتعني يطمع بكل شيء ويأخذ كل ما يقع بين يديه. مأنف مغرور جدا. شكرا لمشاهدتكم الفيديو. أتمنى منكم أن تشترك في قناتي. السلام عليكم.